الماني عنده كلب ديما حزين منرفز، مشى بنالو دار جديدة ثماش ما يبدل الجو، ما نفعش. دار جديدة للكلب. Caniche. زاد عمل له فيها piscine، شياك الكلب حزين رزين. كمل عمل له ملعب نتاع جولف، شيء نفع ربي الكلب احاسيسه منهاره، ما لقاش حل. هزوا لطبيب نفساني، شافوا طبيب، هزوا حطوا، قالوا الكلب نتاعك عنده حالة اكتئاب خطيرة، يلزمك تهزه يعيش في بلاد أخرى. هاي اسمع الكلام، هزوا لأمريكا ما عجبوش، هزوا لليابان كيف كيف، دار به العالم الكل باقي زي الكلب على أعصابه ما حبش يطعم. ما عادش فيها، جابوا لتونس. الكلب من اللي هبط من المطار هو يموت، يجري وينقز وما عادش يحب يروح. خلاه غادي ورجع له بعد عامين، مشى يلوج عليه يلقاه راكش في قهوة يترشف في فيلتر وراكز باكو الدخان كريستال ويعمر في ورقه، فهمتي ولا بتاع واحد. قال له معناها دورت بيك العالم الكل ما عجبتك انا العيشه؟ قال له برجولية هذه عيشه الكلاب ولا لا؟